الله يعطيك الصحة والعافية عمي. ماكو صحة عمي، ماكو. موتوا السوق. ايش قد صار لك هسه؟ ما فهمنا ايش قد صار لك؟ عمي 25 سنة. 25 سنة على هذا السوق نفسه؟ اي والله على هذا. ها انت قديم اذا اي قديم. اذا قديم عندك لازم معامل، عندك الناس اللي توصل. حرام بالحرم، كلها طيارة. اي وعلي بن ابي طالب كلها طيارة. صارت هواية شغلات بالسوق، لو السوق هو هاي الناس ما عندها بعد. الناس هو ابيع انا دنبوس وابيع له هذا، شوفين. اي هاي على الحاجة، على الحاجة. اي على الحاجة. على الماشي وانت على الماشي وانت ماشي. هذا الدخل مالي شوفه سجل بالفضائيه. هذا شوفه. ايش قد الدخل؟ تحسب لي اياه والله. وهذا هذا 2000 الا ربع. الا ربع، شوفه. 2000 الا ربع. بسط من السبعة. بس نقول ورزقكم في السماء وانتم لا تعلمون. إيه هذا البصل شوفه. هاللابه اكلته واكلته خبزه ونعمه من الله. الله يعطيك الصحة. الله يديم، اللهم يحفظ البلد وما في البلد. وأنت حل في هذا البلد. اللهم آمين. عمي خبزة الحلال. نعم. لازم يراد لها واحد من الله. نعمة نعمة نعمة.